الصلاة والسلام على حبيب رسول الله. بسم الله. اليوم جبت لكم الديون، طريقة سهلة ومهلة ما فيهاش تعب بزاف، surtout اللي مريض من يدو. شوفوا كيفاش درت. انا درت في ال pétrin العجانة هذه، درت فيها 2 كيلات تاع سميد رطب، ودرت شوية تاع الملح اللي هو مغرف صغير، ونبداو نشمخو فيه بالماء باش بالعقل بالعقل نشمخو فيه. راح لي المقطع اللي كانت تعجن، راح لي bon معليش. لهنا كي تعجنت مليح جبتها ندلكها فوق plan de travail، ودرت لها واحد المغرف تاع الزيت صغيرة، هذا مكان، وتبداو تخبطوا فيها وتدخلوا لها هذاك الزيت لداخل مع الماء. انا كنت شربتها مليح الماء، لازم لها ريتله تاع الماء، وانتم تشربوا bon على حسب الكيله اللي ديروها، وتشربوها مليح حتى تولي طرية كما راكم تشوفوا هكذا. ونبدا نخبط فيها بهكذا. شوفوا plan de travail تساعدكم، نخبط فيها. bon انا كما راكم تعرفوا voilà، انا problème تاع يدي ما نقدرش نعجن كما يقول لك العجانه هذيك ال pétrin حبيبه قلبي اللي ما نستغناش عليها في الكوزينة، toujours معايا، parce que عندي problème تاع يدي ما نقدرش نعجن بها. ولا هنا بعد من عجنتها نحكموا هكذا كيما هذه الباسينه، voilà باسينه نحطوا فيها العجينة تاعي ونخلوها تستراح لنا. بعد من اللي استراحت نجي لهنا للمقله ولا الطاوه ولا واش عندكم ديروا فيها. انا ساعدتني هادو المقلات اللي راهم يديروا واحد 300 mille ولا هكذا، شحال كل وحده كيفاش فيها منه ومنا. هذه ساعدتني parce que درت فيه الاخرى وما خرجتليش. شوفوا راني ندير، كنت درت وهادو الاواخر راني ندير فيهم. هاي لك النتيجة ما شاء الله خرجت لنا. هادو المبتدئات اللي يحبوا يديروهم. انا السميد تاعي جاني شوية حرشني، ماشي مضاري يخرج لي هكذا، mais finalement ولا خرجوا لي حبات ما شاء الله ما يتقطعوا ما والو. هذه هي النتيجة، وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع الديون تاعنا. شوفوا même كي طبقوها، شوفوا طريين ماشي يابسين. نقول لكم تقبل الله صيامنا.